بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم اخواني واخواتي، اخوكم محمد صالح، شركة الاتحاد العقارية في تركيا سكاري واسطنبول. كما وعدناكم ان شاء الله دائما نقدم لكم افضل عروض في سكاري واسطنبول. اليوم عندي عرض شقة الايجار، شقة راقية، بناية ثلاث شقق فقط. هاي الشقة اللي هي بالوسط الطابق الثاني، هاي الشقة للايجار، طبعا مؤثثة، والشقة ما تحتاج اي مصرف، جاهزة، غرفتين وصالة. هاي البالكون الأول، طبعا الموقع يعني يكون محله قرب المستشفى العيون اللي هي اسمها انجي جوز. هاي الصالة هنا عندنا، غرفتين وصالة. هاي هنا عندنا المدخل، مدخل الشقة. هنا عندنا على اليسار هذا المطبخ. شقة جاهزة للسكن. مثل ما ذكرت الموقع يعني يكون محله. هنا عندنا مخزن، بنفس الوقت هو حاطين بيه الغسالة. وهاي هنا عندنا الحمام مع التواليت الغربية. هاي عندنا غرفة من الغرف، الغرفة الأولى، وهاي الثانية اللي هي غرفة النوم. هذا البالكون الثاني يصير على ظهر البناية. شقة دوار غاز جاهزة للسكن، ما تحتاج أي مصرف. الشقة طابق ثاني، البناية 3 طوابق فقط مثل ما ذكرت. الشقة طابق ثاني، شقة راقية وحلوة ونظيفة وواسعة، مساحتها تقريبا 110 متر. تفاصيل أكثر اتصال على الرقم المذكور أسفل الفيديو. تحياتي للجميع، أخوكم محمد صالح.